صباح عواشر مبروكه، تعيدوا وتصبحوا على خير. رمضان مبروك عليكم، وكل سنة وجمعوا راسكم. دابا واحد القضية خصكم تعرفوها انتم ديال كازا، ها ملي كيكون عندكم رمضان هنا كيكون عندنا حنا الميلود ليل، ملي كيكون عندكم شعبان هنا كيكون عندنا حنا العيد الكبير، ملي كيكون عندكم عيد الميلود كيكون عندنا حنا ما عرفت، ملي كتكون عندكم الحال سخون هنا كيكون عندنا حنا بارد، ملي كيكون عندكم بارد كيكون عندنا حنا سخون، وغاديه وكدور. ملي كيكون عندكم نتوما عيد الحب هنا حنا ما كيكون عندنا والو. واحد القضية personnellement، اكلخ واحد في الدوار، اتقل حاجة في الدنيا هي الدماغ ديالي. ما تعلمت نتمشى حتى كانت عندي 12 عام، 15 يلاه دخلت للتحضيري. دابا الحمد لله تزوجت، عندي جوج دراري، واحد كيقرا في الباك والاخر راه كيقرا معايا في الثاني. ما وافقنيش الحليب ديال الوالدة وكملوا ليا باللبن ديال الحليب، داكشي علاش طلعت بحال البقرة في القراية. ال français ما عنديش معاها، نهار كانت كتوزع ال français على عباد الله انا جيت معطل، كانت عندي حصة ديال العربية، جيت لقيتهم كاع داو داكشي الزوين، شي خدا excellent، شي très bien، شي continuez، شي pas mal، انا جيت لقيت animal. جيت فرحان ديتها للاستاذ، قلت له ودي الا ما شرح لي هذا animal هذا، بقى كيشوف فيا قال لي سير شوف وجهك في المراية وغتلقاه. مشيت شفت المراية وانا نلقى l'animal. كاع التعليقات ديال الاساتذة فيهم السب والشتم مع سبق الاصرار والترصد. مول العربية اللي كان عزيز عليا وكنت انا عزيز عليه مسكين، كان ديما كيقول لي حاول اكثر l'animal. مول التربية الاسلامية ما كنت كاع كنفهم اش كان كيكتب ليا، كان ديما كيكتب ليا ان انكر الاصوات ثلاث نقاط بين حاجة. كان صحاب الدوار قالوا لي ما تصلاح، قلت نجي الكوميديا ونتمنى حتى نتوما ديروا لي حاول اكثر، الاخرى بلاش. محمد باسو. باسو رابع كوميدي في المجموعة رقم 2. قول لي عندي لك واحد السؤال صغيور، انت قلتي حنا كيكون عندنا هنايا في كازا العيد كبير، نتوما عندكم ليا رمضان ولا شنو، ملي كتكون كوميديان شنو كيكون عندكم تما؟ لا العروسة. لجنة تحكيم البرنامج لاله امينه. تبارك الله عليك، ومن سار على الدرب وصال وراك قابط الطريق. شكرا. كنذكروا فقط ان باسو هو من زاكوره. شنو قلتي السي الخياري؟ كنحييو من خلالك الناس ديال زاكوره وكنقولوا لهم الا كنتو كتعطيونا التمر سنين هذه، دابا انتقلتوا معنا للتمار ديال الفكاهة، التمار ديال الفن، لان الفكاهة حتى هي فاكهة. واللي غادي نقول لك هو ان لعل التصفيقات العالية والمرتفعه ديال الجمهور خير دليل، فما نقدر نقول لك انا والو. شكرا بزاف. تبارك الله عليك باسو، خليك تلتحق بالمكان ديالك. اذا تعرفنا عليهم جميع اربعة واللي كيكونوا مجموعة رقم 2، وخليونا ديما في التصفيقات ديال الجمهور نعاودوا نقدموهم لكم بواحد بواحد. رضا وحزيم او حزيم ورضا، كان معنا كذلك عمر، اول عضو نسوي في هذه المجموعة سميتها نسرين، ورابع عضو سميتو باسو. اذا تعرفنا على المجموعة، تعرفنا ايضا على جوج ديال المجموعات، 8 ديال الكوميديين، وانا متاكد مشاهدينا مشاهدي الكوميديا ومشاهدي الاولى انكم باغيين تعرفوا على المجموعتين رقم 3 ورقم 4. ولا كان هذا هو الحل بالنسبة لكم، بقاو معنا، نخليكم مع هذا الفاصل. داري في بالي.